فأجابها من فوق شايقة القنا: قضي القضاء بما جرى، يا فاسترجعي. احرمكم احرمكم لو بقلب حفقد الرجال، والله يا اخويا ما حدنا جلد لركب الجمال. ولزينب نوح لفقد شقيقها، تدعوه يا ابن الزاكيات الركعي: أأخي ما عودتني منك الجفا، فعلى ما تجفوني وتجفو من معي؟ أأخي ما لك عن بناتك معرضا، والكل منك بمنظر وبمسمعي تدعوه، والأحزان ملء فؤادها، والطرف يسفح بالدموع الهمعي. اليوم أصبغ في عزاك ملابسي سودا، وأسكبها طلات. أدري بيكم اليوم هواي صحتوا، أصواتكم بحت، طاقتكم خلصت، ومع هذا وجيتوا للمهتم، ماجورين إن شاء الله. اليوم أصبغ في عزاك ملابسي سودا، وأسكبها طلات أدمعي. بعد إش صار يا زينب؟ اليوم شبوا نارهم في منزلي، وتناهبوا ما فيه حتى برقعي. جرت المدامع يوم شمر شمر عن ساعديه ومتن زينب كسر. طولها الله يطول عمرك. نادت أخاها والفؤاد تفطر: أنعم جوابا. أما ترى أنعم جوابا؟ شمر الخنا بالصوت كسر أضلعي. أرضيت تعلوني سياط بني الخنا، وأنا العزيزة قد أضر بي الظنى؟ قل لي فديتك ليت عاجلني الفنا. فأجابها من فوق شاهقة القنا، فأجابها من فوق شاهقة القنا، احكي الماتم. فأجابها من فوق، قضي القضاء بما جرى، فاسترجعي يا زينب. حكم قضاه عليك رب المشعر، وعلى استطال الضرب
يا اختي اصبري صبرا كما صبر الذي سكن الغري، وتكفلي حال اليتامى وانظري، وتكفلي حال اليتامى وانظري، وتكفلي اي والله ما عليكم زود، ما تمكم رائع، حضوركم فعال، مأجورين إن شاء الله. وتكفلي حالا ما كنت أصنع في حماهم فاصنع، لا تكثري عتبي وانا جثة بلا راسي يقبالك والجسد بال وانا روح روح الشريعة بلشني تشوف يقدر على النهضة ويسيل سيفه البتة وياها صاحت دخيلك يا المقاطة ولن الندار دي ترى جفوفي قط أدري بك أنت جاي تبكي الليلة بس خل أتعبك شوي صير قارئ وياي صاحت دخيلك يا المقاطع بالشريعة ولن النداء ردي ردي ترى جفوف عيست منا وظلت تحوم الوديعة تنخى ومن كثر النواخي قلبها انطار بالله يا طارش روح روح واقصد للمدينة قلهم ترى شيخ العشيرة ذابحين قلهم ترى شيخ العشيرة داسة أقول إيه نسوانكم ظلن حيارة وتشلشل ومن الصبوح زينب تعوفا وباكر الشيخ وتعوف جسم على الشريقة مقطعين وويلا يمكن يسألك والي زينب في المدينة شلون حال اختي زينب ويلاه على هذا البيت قل ظلت تراها مسلبة وحسين مذبو يمها عليل ومن ونين يذوب الرو حرمة بلا والي وتنادي وين نارو حسين كلفني بيتام الغاضن وطلعت مولاتي بنت علي تتخطى الميدان إلى أن وصلت صراخ بعالي الصوت طايح وين خدر انهتك وانت غياث المست خويا عجل ادركنا لا يهتكون النساوين ردي الخيمة قالت ردي عيالي قالت عيالك سو
صبر سكينة قالت سكينة اضربها ظلينا كنا في طفوف الغادر. وصلت يم الإمام سوت اسمعني اقعدت يم الإمام أريد تنظر بعين القلب. أول شي اللي سوته زينب خلت إيدها تحت صدره وقلبت على ظهره. عرفت ليش النوب؟ خلت إيدها تحت ظهره تريد تقعده. إجت بإيد زينب شلو يعني قطعة لحم شالتها للسماء والدم يطيح من أناملها. صاحت اللهم تقبل منا هذا القربة. النوب دنقت على عظم نخرة وحبته. قلت لأبو علي لا تقول زينب قاسية وما بكت علي، ترى أريد أبكي وصوتي اللي العالي أريد أبكي وصوتي اللي عالي عالي وخاف العدو يشمت بحال. أنا ش عندي بعد ظلي الليالي بيتي وصفا من الزلم خالي. ش خلى بعد بديارنا البيهن وقام يتخير وين ما زين. ولو قلت خويا تهمل العين ولو كان للعباس شفين ما كان قطعة وراس الحسين وعلى حسين. ها وويلاه قال هل يشجيتيني يا زينب ليش عفت العائلة وين خليت عليلي وانت بي متكفلة. اسمعها وبشي على كيفك. إن شاء الله ما جيتي تبكين يا أخويا ودمعينك يسير. إن شاء الله ما سمعوا العدوان صوتك والعوين ولا طلع من خيمته يا زينب وياك العليل ولا إجت وياك سكنة وأنا جثت مرملة. قالت حسين يا ابن امي وحقك ما نسيت وصيتك لكن من هجمه وعلي وايست من جيتك. اطلعت للحمر دشوفا وين صارت وقعتك شفت جثتك على الغبره وبالدموم مغسله. حسين يا ابن امي خيم البنار كلها اتحرقت وخيمة وحدة بيها نقعد وحق راسك ما بقيت. فرت عيالك بدهشة وقسم منها تسحقت بالخيول وقسم تاهت بالبراري موجلة. يا سليل النبي الهادي من الخيم مذعورة جيتك يا عزيز أمي الزهرة حرقة وخيمي ولفيتك. من العطش غارت عيونك يلي كل طيبة سجيتك. ماي ما ظلنا بعيني بدمعيني جاسقيتك. الليل هل تشلشل علي والعدفر ادوبيتك. اسمع وهاي عند العرب عاد وانا على العاد اعتنيتك.
الجار لو ينهضم جاره بالعجل قلا نجيتك لي لظلمة وانا خرمة لي لظلمة وانا خرمة وعاد لا تقبل خميتك لا تحسبوني اختكم جني مهضومة ونخيتك خويا اللي الجلجل علي والعدة فرهدة وبيتك باكري شي الضعن وردة نجدك شنهي نيتك الغرب تبرى الضغن لو تودي من اهل بيتك قال لي يا خويا ابو الفضل في وين الاشفار يا نبع ليلة اللي تصيح يا ابن أمي عال تربان عيد عيني العميق ولا أشوف لي كل شيء